والله العظيم الا العملة الجزائرية كتفكرني في الكاسيطه ديال ناس الغيوان. ويا صايله. تخيل معايا 6 ديال النقوشه ما يجيبولكش كيلو ديال الحوت. والله العظيم 6 ديال النقوشه ما يجيبولكش كيلو ديال اللحم. ورب العالي 6 ديال النقوشه حاطينهم في عمله وحده اللي ما تجيبلكش ما تاكل، ما تكريلكش دار، ما تجيبلكش بوطه ديال الكاز، ما تعمرلكش الطوموبيل بالمازوت. رخص بيكم بهادو اللي في الصورة وبالثمن ديالكم وبلادكم وبالنظام وبالشعب تا هو. والله العظيم الا ناس الغيوان بالله. ها انتم، ها انا حطيت العملة في الكاسيطه جات عباريه جدك. ناس الغيوان ويا صايله ويا جايله سهلا وهلا بيك يا الكرغوليه ويا صايله نبكي على يا كراغله صاحبي لا تكراغله.